صباح الفل على حبايب قلبي، جمعة مباركة عليكم كلكم يا رب، يا رب تكونوا بخير. عايزين نعمل الغدا مع بعض. تعالوا نشوف هنعمل ايه النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. عملت الطماطم بتاعتي كده وسبكتها، بصل وثوم. هقول لكم ده ايه دلوقتي. ده فول يا جماعه، ده فول. الفول اللي احنا بنعمله الفول الدميسه العادي، بناخد منه الفول كده وبندشه في المدشه، او بتعمليه انت على ايدك. ازاي بنعمله هقول لكم. بتقومي راحه نقع الفول من بالليل، مثلا يومين. حطيت 7 بهارات واحط شويه قرفه كده وخلاص. تمام. انا قلت لكم بقى بنعمله ازاي. بنقوم رايحين نقعينه في ميه من بالليل، اللي هي الحبايه بتاعت الفول. خلاص. وتاني يوم بنلاقيها طرت خالص بقى الطريه. بنقوم شايلين بالسكينه القشره الغلافه اللي بره يطلع معانا دي كده. خلاص. بنقوم غسلناها بحبه ميه ونبدا ان احنا نعمل بها اكله حلوه قوي كده، بتبقى طعمها حلو بصراحه. انا بحبه بصلصه كده مع الرز. لا، مع الرز بقى والفراخ بيبقى حلو. بس انا سبكت طماطم عاديه خالص وحطيته لحد ما يستوي زي اي طبيخ عادي. بقى بنطبخه زي اي طبيخ، وتحط له شويه ملح، شويه كمون، شويه 7 بهارات، شويه قرفه، اي توابل انت بتحبيها. عايزه توم بودره، بصل بودره، براحتك اللي انت عايزه تحطيه حطيه. هنبدا بقى وازيده شويه ميه واغطي عليه واسيبه يستوي خالص لما الحبايه دي بتاعتي تستوي معايا خالص. طبعا الناحيه التانيه هنا مولعه الفراخ بتاعتي اهي بتستوي برده معايا. هنعمل فراخ وفول النهارده، وخليكم معايا برده لاخر الفيديو لما اوريكم شكل الفول بعد ما ينضج. اهو كده الفول بتاعنا، شوفوا استوى اهو، شوفوا باين ازاي كده استوى بقى حلو قوي قوي اهو. خلاص. وانا هنا اهو بحمر الفراخ بتاعتي، بحمر الفراخ بتاعتي اهو. هخلص بقى تحمير